عسلامة ومرحبا الناس الكل. هذا أول شابيتر بالنسبة لجماعة تروزيماني سيونس ومات وتكنيك وانفورماتيك على الفونكسيون جينيراليتي. أول حاجة في جينيراليتي باش نقروها اللي هي الدومين ديفينيسيون. الدومين ديفينيسيون بريسك ديما يتسأل السؤال هذا، لازمك تعرف ثم 3 ولا 4 قواعد تحرفهم باش تنجم تخدم الدومين ديفينيسيون. أول حاجة فونكسيون اف دي اكس إيجال ا اكس ا ان اكس ان بليس ا ان موان ان اكس ان موان ان حتى ا زيرو. فونكسيون دي بولينوم توجور فونكسيون بولينوم دومين ديفينيسيون تاعها ار. باغ اكزومبل لما ناس جماعة التكنيك متفهمش كيفاش بولينوم بالا ان وكذا. باغ اكزومبل اف دي اكس إيجال اكس ابسونس 3 بليس اكس كاري بليس 1. Par exemple, f de x égale x carré plus x plus 1. أي حاجة كيما هيك راهي بولينوم، معناها لا فيها حاجة لا حاجة، لا فيها لا راسين لا فالور أبسولي لا حتى شي. باهي ثاني حاجة كيظلي عنا f de x égale راسين تاع حاجة par exemple جي. الدومين الديفينيسيون اللي هنا دي اف اللي هو شنو؟ ديما باش نبينو الدومين ديفينيسيون تاع راسين ديما il faut que جي دي اكس بوزيتيف اللي داخل الراسين هذه بوزيتيف. دومين ديما اللي داخل الراسين بوزيتيف. بار اكزومبل نعطو بيتي اكزومبل اف دي اكس ايجال راسين دي اكس كاري بليس 1. هنا باين دومين ديفينيسيون ار مي il faut que اللي داخل الراسين اللي هو اكس كاري بليس 1 اكبر من صفر. توجور بوزيتيف هادي راك عارف دومين ديفينيسيون ايكال ال. علاش بوزيتيف؟ خاطر اي اكس نيجاتيف كاري بوزيتيف مع واحد ديما بوزيتيف. بار اكزومبل اف دي اكس ايكال راسين دي اكس موان 1. هنا باش نبين دومين ديفينيسيون الفو شنو؟ الفو كي هنا الفو كي اكس موان 1 بوزيتيف معناتها اكس اكبر من واحد، معناتها دومين ديفينيسيون لهنا ايكال هنا الآن داخل مش مشكلة ان بليس لانفيني ديفيني كان في هذي ان بليس لانفيني. الآن جي صفر بوزيتيف ونيجاتيف مش مشكلة هذيك. الراسين كيفاش تو نشوفو حاجة أخرى باش نبينو دومين ديفينيسيون اللي هي اف دي اكس ايكال هاش دي اكس سير جي دي اكس. هنا عندنا بروبليم ديما لوط il faut شنو كي il faut كي جي دي اكس ديفيرون دي زيرو، معناتها جاتك حاجة لحاجة كوسيون لازم ديما تبين انه اللوطاني ديفيرون دي زيرو. نعطي اكزومبل سهل اف دي اكس ايكال ان سير اكس موان 1. نعطو جي اكزومبل اخر جي دي اكس ايكال ان سير اكس كاري بليس دي اكس بليس 1. هنا في الأول il faut que x moins 1 différent de 0 معناها x différent de 1. هنا دومين ديفينيسيون r بريفي دي 1. تم بريفي كتبوها هيك ولا هيك مش مشكلة، سلاش والعكس سلاش مش مشكلة هذيك. الثانية في الجي il faut que x carré plus 2x plus 1 différent de 0 معناتها x plus 1 2 carré différent de 0 معناتها x plus 1 différent de 0 معناتها x différent de moins 1. الصفر كان في الموان 1 هذيك. هنا دومين ديفينيسيون تاع جي دي جي
ار بريفي موان 1. بريسك هذوما تاع لأن مشكلة في الرسيم ومشكلة في الكوسيون، حاجة على حاجة. باقي بريسك ليك حوايج أخرى تبعد نقروها، مش مشكلة، بشوي بشوي نحاول نفهمو الحاجات هذه. ثم تو نقرو حاجة أخرى اللي هي في الفونكسيون في جينيراليزي، اللي هي باريتي. باريتي معناتها باريتي؟ معناها كيش نبينو فونكسيون بير فونكسيون امبير. باش نبينو فونكسيون بير quel que soit x appartient au domaine de définition تاع f مثلا، moins x appartient au domaine de définition تاع f. par exemple f de moins x égale لازم يجي f de x. كي لقيت هكا دونك f est pair. باش نبينو فونكسيون امبير كيف quel que soit x appartient au domaine de définition moins x appartient au domaine de définition f de moins x égale moins f de x. نعطو اكزومبل على بير فونكسيون امبير ونعمل لكم سيري تخدموها وحدكم، وان شاء الله في الفيديو الجديد نحاول الفيديو نعمله قصير شوي باش الناس معناها تتعبش ياسر، خاصة بالنسبة لجماعة التكنيك وجماعة السيونس وجماعة الانفورماتيك. بالنسبة لجماعة المات ماذا بيكم تخدموا برشا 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 باش نحكوا المرة الجاية ان شاء الله الماجوري والمينوري والماكسيموم والمينيموم وبرشا حاجات اخرى في الجينيراليزي دي فونكسيون. هنكملوا نعطوا اكزومبل بير فونكسيون اكزومبل امبير، ومن بعد نهبط لكم ان شاء الله سيري وان شاء الله الناس كل تخدمها ونصلحوها مع بعضنا. وما فهمتش حاجه مثلا حتى مشكله ابعت ميساج ولا اعمل كومنتير على الفيديو، مش مشكله، تو نرجع عليك ونحاول نرجع الناس الكل، خاطر برشا ميساجات ما نجمش حتى باش نصور فيديو جماعة الباك نبقى نوحل برشا. معناها كما رجعتش راني اصبر عليا بركة تو نرجع. نعطو اكزومبل فونكسيون بير اف دي اكس ايكال اكس كاري بليس 1. نبينوها فونكسيون بير ولا امبير كل كسوا اكس انا دومين ديفينيسيون بين ار خاطر بولينوم كل كسوا اكس ابارتين ار موان اكس لازم تكتبها، موان اكس ابارتين ار نعرفوها ابارتين ار اما لازم تكتبها. f de moins x égale moins x سنس كاري بليس 1 اللي هي جي x كاري بليس 1 اللي هي f de x. نا دونك f est pair. تو نعطي اكزومبل امبير f de moins x f de x نعطو فونكسيون امبير moins x absence 3 moins x باش نبينو فونكسيون امبير quel que soit x appartient r خاطر دو بولينوم moins x appartient r f de moins x égale moins x absence 3 moins x اللي هي جي moins x absence 3 plus x. نهزو moins en facteur تبقى لي x absence 3 moins x اللي هي moins f de x. donc f est impair. باهي تو حكينا على الدومين ديفينيسيون والباريتي برك. ان شاء الله المره الجايه نحكوا على السونس دي فارياسيون والماجوري والمينوري. نحاول قلت لكم الماكسيموم بوسيبل الفيديو نعمل قصير برشا باش الناس الكل ونعطي عليه اكزرسيسات باش الناس الكل تفهم بشوي بشوي بشوي. ما حكيتش حاجه صعيبه، اللي مفهمش حاجه يعمل لي كومنتير ولا يكتب ميساج، ومرحبا بالناس الكل.